هاك هاك ودي التليفون. خوتنا السلام عليكم. خوتنا هاد الجوج هادو جاو عندنا المحل ديالنا في قصر الحياني. انا بلا ما نشوف انا الايفون. نصبوا علينا وداو لنا طابليط اخوتنا. سامسونج كتفورماطيها. اللي تيعرفوا ما يبارطاجيهم معنا، الله يجازيكم بخير. ها انتم كيفاش تشوفوا فيهم. ديتو عند السيد. غتشوفوا طريقة السرقة كي دايرة عدد الناس. بارطاجيو معنا، الله يجازيكم بخير. دابا انا نجي من الاخر عاد حسبت وقلت لي هادشي علاش كاين. شوف دابا تيشوف في السماء، تيشوف واش كاينين الكاميرات في السقف ديال المحل ديالنا. ها هو دابا من اطمئن ما كاينينش كاميرات، الكاميرا ما بانتش ليه. شوية شوية قليل. ها هو دابا تيشوف. ما يعطيش واحد اخر. زيد على 500. شوف طريقة السرقة كيفاش يتعاملوا بها هاد الناس. هاد الجوج ما عمرنا شفناهم. قيصرية ما هما clients ديالنا، ما تنعرفوهم ما والو. يبانوا في وجههم مزيان. ها هو. ها هما شفتوا كيفاش داوها دابا. وتن نسمع واحد الكلمة خايبة، يسمح لينا الله يجازيكم بخير. واحد السيد دخل. ما ربنا تكون كتعرفهم، ما بجوج ما بيناش عليهم شفاره بعدا اصلا.